لله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. صباح النور حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة. نهاركم مبروك مربوح مليء بالخيرات يا ربي. وش راكم البنات؟ طمنوني عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Alors اليوم جبت لكم فيديو ثاني، اقتراح تاع حلوى بعجينة واحدة لكن بأذواق متعددة، طريقة سهلة بسيطة. تبعوا الفيديو إلى الأخير وما تبخلوش علينا ب le like et le partage لتعم الفائدة. ان شاء الله la vidéo تعجبكم وتديو فكرة ولو بسيطة، سواء على الديكور سواء على la farce سواء على الطريقة. يلا بينا نروحو الوصفة. Alors واش عندي هنا؟ عندي 500 غرام تاع زبدة اوبلين، مارغرين اوبلين ماشي زبدة، هذه c'est margarine professionnelle البنات، يعني يخدموا بها غير les chefs professionnels. Alors حاجة مليحة، بكري كانوا يبيعوها غير الحلواجيات les pâtissiers et tout، كانوا la quantité غير بالكراطن. دوكا الحمد لله راهم داروا لنا حنا particuliers des mesures اصغر تاع 500 غرام، وبنتها هايلة ما فيهاش الريحة هذيك تاع la margarine، au contraire مدايرينها ب la vanille، يعني هنا t'as pas besoin ديري la vanille. D'accord البنات؟ Donc قلنا 500 غرام تاع زبدة او مارغرين، d'accord، تقطع لنا شحال من نوع تاع حلوة. D'accord، ندير لكم possible توصلي 12 نوع، d'accord، mais انا فضلت اني ندير لكم انواع قليله، d'accord، هكا باش ما تتلفلكمش. شوفوا واش عندي، 500 غرام عندي معها زوج كيسان تاع شو اسمه sucre glace، d'accord، عندي معاها زوج صفار مع بيضة كاملة، زوج صفار مع بيضة كاملة، رشة ملح ما نساوهاش البنات ضروري. واش نديرو؟ نخفقو الساع الزبدة مع السكر bien حتى تولينا en pommade، ومن بعد نبداو نضيفو البيض تدريجيا، يعني ما تروحيش تضيفي البيض دفعه واحدة، دخلي شوية ومن بعد زيدي une autre quantité حتى تكملي كمية البيض. قلنا البيض زوج صفار مع بيضة كاملة في 500 غرام. من الافضل انكم تشوفوا البيض اللي يكون كبير، d'accord، باش يعطيكم يعني نتيجة مليحة. Sinon اللي عندها بيض صغير ما عليها غير دير زوج بيض بثلاثة صفار، d'accord. نتمنى اني كنت واضحة. Alors قلنا ندخلوا البيض تاعنا تدريجيا ونحاولوا ان نجبدوا هذيك الزبدة اللي تكون في les parois تاع ال pétrin، ويحب دير بيدها عادي. نضيفوا هنا كاس تاع نشا، كاس تاع نشا، قلنا 500 غرام تاع زبدة معاها رشه ملح، معاها زوج صفار وبيضه، معاها زوج كيسان تاع sucre glace، كاس نشا، ملعقة صغيرة تاع خميره الحلوى كم شفتوني دوك درتها، d'accord. نخفقوها bien حتى تولي لنا شغل une mousse. هنا انا قطعت la pâte على 3، يعني درت ثلاث اذواق. هذا الذوق الاول هو citron، يعني كما راكم لاحظتوا في ال début يعني تاع البلاطو كيفاش وريت لكم، كنت درت هنا ذوق citron، درت شوكولا، ودرت عادي vanille، يعني درت un sablé ordinaire. اي بيت جزائري لازم يكون حاضر فيه هذاك الصابلي تاع la confiture sucre glace من الفوق، انا ولادي يموتوا عليه. Donc وانا كل عجينه عاودت نقصت منها، كل عجينه نحيت منها شوية، d'accord. دوك تشوفوني تبعوا برك الفيديو، نتمنى انكم تستفادوا خياتي ولو بالقليل كما يقولوا، سواء في la décoration سواء في الطريقة، واللي تلفت لها كما يقولوا ممكن انها تلقى الحل عندي، d'accord. ما تبخلوش علينا برك ب le like يا البنات، هكا باش la vidéo تطلع ويستفادوا يعني ناس بزاف. Alors نبقاو نطمو في الفرينة حتى نشوفوها ما ولاتش تلصق في يدنا ولا ما تلصقش، يعني في سواء كيما انا خدمت هنا في الجفنه ولا في un récipient، d'accord. هنا تحبسوا، يعني كما تعرفوا الصابلي ما عندوش مقادير مضبوطة تاع الفرينة. Alors هنايا القسم الثاني نجيب ملعقة ونصف تاع كاكاو، خيروا كاكاو يكون نوعية جيدة، d'accord، ونبدا نطم في الفرينة عادي. ثاني تعرفوا الكاكاو ينشف، donc روحوا بالعقل، ما تحاولوش انكم تضيفوا كمية كبيرة ينشف لكم، وهو اصلا même la pâte كي تقعد تريح تزيد تشرب، d'accord. Donc حاولوا انكم ديروه طري، وكي يتلم لكم c'est bon احبسوا، mais حاولوا تخليوه شوية طري هو. Alors نروحوا النوع الاخر اللي قلنا تاع citron. كيما شفتوا درت مبشور ليمونه ودرت l'arôme تاع citron، هذاك l'arôme اللي يجي en même temps ي colorer، d'accord، باش يعطيني اللون الاصفر، en même temps نعززو نكهة ال gâteau. Alors كيف كيف نفس الطريقة نلمو العجين تاعنا وما نديروش la pâte تاعنا يابسة البنات، d'accord، نحتاجوها تكون طرية هشيشه وتلمو برك ما تعجنوش. ضروري هذه الطريقة لانه كما تعرفوا الصابلي ما يتعجنش. Alors هذو القطاعات اللي عندي، عاش قلت لكم انايا درت من chaque pâte خرجت منها يعني modèle، d'accord. Voilà، chaque pâte قسمتها على النص وخرجت من كل وحده، يعني انا درت 6، درت 3 تاع les pâtes، وحده خليتها citron ما درت منها والو، d'accord، والزوج الاخرين خرجت منهم كل وحده نوعين، يعني عندنا 5، d'accord، كي مانيش غلطه 5. Alors نفتحوا la pâte تاعنا، ما نديروهاش رقيقه بزاف، كما تعرفوا ما فيهاش الخميره، كمية تاع خميره، علاش؟ باش ما يروحلناش الشكل، d'accord البنات. Alors واش درت انا؟ عندي هذو les moules شريتو لي فيه رمضان مبارك، راهم خرجوا في الاسواق كاينين اشكال وانواع. انا خيرت هذا يدير 10,000 شريتو، خيرت هذا اللي مكتوب عيد مبارك، عفوا عيد مبارك. Donc simple، حاجة simple et beau كيما يقولوا. Alors قلت ندير بها شكل، ومن بعد هنايا جاتني فكرة كنت طبقتها في قناتي الاولى ونالت يعني اعجاب، نشفى عليها الوصفة، تشبه les sablés bretons. واش درت؟ هنا au lieu نحط هذاك الطابع في la farine درتو في الكاكاو باش هذاك الشكل ولا الكتيبة هذيك تاع رمضان كريم تبان. دوك تشوفوهم بعدا في الاخير، يعني جا شكله شباب، ال dessin باين، الكتيبة باينة، حاجة يعني différente على صابلي العادي. نروحو النوع تاع الكاكاو، la même chose قسمتو على 2 لانه حندير des cœurs fourrés à la crème وال Bueno و des cœurs caramel cacao، cacahuète عفوا، يعني كراميل وكاوكاو محمص. دوك تشوفوا الطريقة السهلة، فكرة عجبتني شفتها في مواقع التواصل، قلت لي مالا ن partager ها معكم. وصدقوني واحد البنة يا البنات هائلة، روعة روعة، بنتها مختلفة خلاص. هنا نروحو تاع citron، انا درتو على شكل دمعة، d'accord. نحطو ونحاولوا ان toujours نسويو هذاك le bout تاعو، نضغطو عليه باش يتحط bien على السنيوه، comme ça كي يطيب ما يجيش مشنف. انايا لحقتني بنتي على الاخر، يا ماما وراهم les barquettes تاع noix de coco، ما كيش حديري، ما تقولي ليش يا ماما ما كيش حديري. قلت لها خلاص ما يكون غير خاطرك، هاتي تشوفي les barquettes، les moules تاع les barquettes. قلت لها روحي ندير لك. هنا كان عندي la pâte à fruits هذيك ولا معجون fruits تاع les myrtilles، donc درتو في le fond. تقدروا ديروا شو اسمو اي نوع تاع معجون عندك، d'accord. ودرت خليط تاع noix de coco بالبيض والسكر وبوشيتو من الفوق. دوك تشوفوا جبت حبه بيض، يعني في هاد la quantité 6 حبات، و les barquettes تاعي راهم كبار شوية. درت حبه بيض، درت لها ملعقة تاع سكر، كمية تاع noix de coco، وهنا لازم تخليوها شوية جارية، ما تجمدوهاش، خاطر تعرفوا ال noix de coco يشرب وزيد تدخل لل four هذيك هي. Donc درت لها حوالي واحد 3 مغارف تاع noix de coco ون pocher ها بالطريقة هذه، d'accord، وندخلها le four الطيب. طيب تاخذ لنا احمرار. À la sortie تحبي ديري عليها sucre glace ou bien تدهنيها ب la confiture من الفوق، يعني تسخني la confiture وتدهنيها من الفوق، ou bien la gelée، ولا لك الاختيار. Alors نروحو لكريمه الزبدة. كريمة الزبدة درت 125 غرام تاع زبدة، خدمت toujours ب l'Opeline لانه l'Opeline خفيفة وما فيهاش هذاك le goût تاع المارغرين هذيك القاطعة، d'accord. Donc في les mousses ولا هذو. زبدة كريمة الزبدة تجيكم احسن. واش ضفت لها؟ ضفت لها ملعقتين تاع، ما درت لها السكر البنات، ضفت لها ملعقتين تاع شونتيي. كما تعرفوا la chantilly راهي sucrée شوية، donc ضفت درت لها 2 cuillères تاع شونتيي وخفقتها هنا حتى طلعت bien ولات لي خفيفة comme une mousse. هنا كنت حنضيف لها شو اسمه اللوز concassé، ومن بعد وليت نسيت. alors هذه الكمية قسمتها على اثنين، نص زدت له كريمة ما باليش وين راح لي المقطع، الكريمة تاع ال citron اللي هي عبارة عن صفار تاع بيضة، الملعقه تاع نشا، نصف كاس تاع عصير ليمون، وكاس تاع حليب. d'accord، نحطوها على النار. هنا انا ما درتش le citron، علاش؟ باش يكون كاين تعادل ولا توازن في الذوق، يعني شونتيي مع crème au beurre مع هذيك هي l'arôme تاع la crème au citron، يجيني je sens le citron. d'accord البنات، لازم تكونوا تحافظوا على تعادل الذوق. alors هنا قلت لكم نحيت كمية خليتها de côté باش نديرها les cœurs au chocolat، هذوك اللي حندير لهم fourrage من الداخل. donc نحيت الكمية باش ما نضلش يعني نكونوا عمليين شوية، ما نضلش يعني نخفق وجبدي robot et tout. ولما راكم تعرفوا الحلوة كي ديريها تولي الدنيا وكل يعني بالماعن، واش نقول لكم. Voilà، donc قلت لكم هنايا وين راح المقطع؟ ايه هنا بنتي لي دارتهم، انا حبيت نعتلكم برك الشكل. Voilà، هنا شوفوا الشكل كيفاه جا، جاي شهي، جا ما شاء الله. Donc نص دارتو هذاك العادي صابلي عادي تاعنا تاع زمان، ونص كيما قلت لكم شوفوا كيفاه جا، جا ما شاء الله، جا هايل يشبه le sablé breton. Les barquettes راهم طابو، شوفوا حميمرين جاو هايلين. Voilà، كيما قلت لكم هنا تقدروا تدهنوهم ب la gelée ou bien confiture سخونة. Alors نروحوا الان نكملوا يعني الوصفة تاعنا. هنا راني كي النحلة هذيك عفوا اللي تصوتي من بلاصة لبلاصه، ديري هذه يد. شوفوا البنات هذا النهار والله يا البنات غير الفيديو جاني صعيب ما نكذبش عليكم، بين تصوري ومن بعد ابداي باش تكمل، يعني juste باش نكمل لكم la vidéo نحطه لكم، من بعد روحي يد في الفطور يد في المطلوع، تعرفوا شنو نقول لكم، جيمناستيك والله يا البنات غير جيمناستيك، ما عندي ما نقول لكم، راكم عارفين اي وحده وقت surtout la semaine تاع الحلوة vraiment ما تقعديش خلاص، ومن بعد خاصة حاجة روحي جيبيها. ايه هذه هي هذه هي. Des fois يجيوك افكار، des fois la dernière minute يجيوك افكار تقولي سنة ندير هذه سنة ندير هذه، معليش ربي يقدرنا برك. Alors هنايا كريمة الزبدة كيما شفتوني زدت لها هذيك la crème au citron وخفقتها وجات بنينه يا البنات، هايلة يعني الطريقة. ندير un cercle هكا على le gâteau وندير في الداخل le fourrage. تقدروا même ديروا pâte هذيك fruits goût citron اللي ما حبتش تخدم الكريمة وعندها يعني واش اسمها la gelée هذيك au citron ولا كيفاش يعيطوا لها هذيك اللي تباع في les boîtes suprême. Voilà، اللي عندها suprême au citron تقدري ديريها يعني في بلاصة ما تخدمي الكريمة، mais انا فضلت اني نخدم الكريمة puisque كان عندي le citron فريشكا. Voilà، كيما راكم تلاحظوا نديرو la crème tout autour ونديرو هذاك في القلب ونضغطوا عليها ونحاولوا ان نسويوها. هنايا كنت وجدت la pâte تاع الكعيكعات والشراك المسكر وشراك العريان et tout. Donc هنا جيت ندير لها باش وجدت تاع ال glaçage اللي هو عبارة عن كاس حليب، كاس زيت، كاس ماء زهر، ونصف كاس تاع citron، d'accord، وملعقه تاع colorant blanc. ضروري colorant blanc في الطليه على الاول، علاش؟ Parce que هو اللي خرج لنا les couleurs من بعدا، يعني ما بالكم تنساو ال colorant blanc، d'accord. كيما شفتوا ضفت نصف الكمية ونصف باش ما تجينيش ال glaçage حامض بزاف. Toujours انا ندير نصف الكمية ومن بعد نشوف لا شفتو ناقص نقدر نحل به. هنا واش كان عندي؟ كان عندي. Glaçage من قبل، d'accord. كنت درت طلبية لواحد الاخت تاع الكعكات وبقى لي ال glaçage، خبيته في ال congélateur ما يصرالو والو. هنا حطيت colorant jaune، هنا كنت حنقلاصي هذاك le sablé au citron، ما فضلت ما نديرش الشوكولا، قلت ندير له un glaçage. Donc حليت هذاك شو اسمه le glaçage اللي كان عندي من قبل في ال citron هذاك، وضفت شوية من هذاك الخليط تاع حليب وزيت وما زهر و citron، d'accord. وكما راكم تشوفوا النتيجة ويجي يبري ما شاء الله. وهذه الطريقة يا البنات يقعد لكم مده طويلة، والله يفوت 15 يوم ال glaçage طري زبدة، يعني يذوب في الفم. اعتمدوا هذه الطريقة البنات لانها ناجحة. Alors نروحو نكلاصيو le gâteau تاعنا. و pour la décoration انا فضلت une décoration لي simple، يعني ما كسرتش راسي بزاف. كنت خادمه des petites marguerites في le fond تاعها هكا jaune، دوك تشوفوهم، وهما اللي حطيتهم وجاو شابين. هنا حاولوا انكم تخبطوا شوية le gâteau تاعكم باش يهبط l'excès، وب cure-dent اثقبوا هذوك الفقاعات اللي يخرجوا. انا للامانة على بالكم ما tellement اللي قلت لكم يد منه يد من، ما خليتش le glaçage يريح. هو généralement le glaçage كي تخدميه لازم على الاقل واحد une demi-heure تخليه يديجاجي هذوك الهواء اللي فيه باش le glaçage يجيك net، يعني يجيك ساهل ما تتعبيش فيه، d'accord. ها هم les marguerites قلت لكم اللي درتهم، voilà شوفوا شحال جاو شابين. حطيتهم قبل ما يجمد يعني ال glaçage carrément، voilà. من بعد في une poche à douille هذاك le glaçage بعد قطعتها رقيقه ودرت هكا comme décoration خطوط برك، يعني باش نمدلو يعني جمال اكثر le gâteau، حاجة في الفان يعني تقدروا ما تستغناوا، تقدروا ديروا برك هاك، تقدروا اللي ما عندهاش هذا les fleurs تشري لي واجدين، اللي ما عندهاش ماهيش قادرة دير برك هاك ب poche à douille خطوط وخلاص ويجي شباب. يعني تقدروا تدهنوه بال brillant alimentaire، mais انا فضلت اني نخليه كيما راهو. نروحوا les cœurs au chocolat. هنا واش درت الكريمة قلت لكم اللي بقات، انا كنت شريت هذاك ال crunchy تاع بوينو، ضفت لها الكريمة، ضفت لها ملعقة تاع chocolat à tartiner، d'accord. ودرت la même chose كيما درت في ال sablé citron، درت يعني tout autour كيما راكم تشوفوا كريمة الزبدة وال fourrage الدخلاني درت هذاك تاع بوينو، استغفر الله يا ربي ماشي بوينو، Rocher، تاع Rocher، بصح في ال blanc chocolat blanc، جا بنين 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 رائع يا البنات. هنا هذا le Rocher هذا تاع الوجدان تقدروا تلقاو même Ferrero Rocher noir، وهذا في ال blanc تلقاو تاع بوينو، تقدروا تشريوه بالميزان عند اللي يبيعوا دوزان الحلوى. Mais comme انايا كنت رحت قضيت من عند زكي emballage، لقيتو واجد يعني des boîtes صغار، alors فضلت نشري باطا وتقعد لي نخدم بها. هنا رحنا النوع الاخر تاع le gâteau. هنا استعملت هذه توبين، شوفوا البنات هذه توبين هي اللي تصلح لكم. علاش؟ لانها جامدة، كراميل جامد، ماهوش هذاك السائل اللي تخافوا منه. واش درت يعني les cœurs de chocolat نزيد une seule pièce، يعني مانيش حنغلقهم على بعضهم. درت هذاك الكراميل وحطيت فوقه الكاوكاو محمص كما راكم تلاحظوا، وندخلو المجمد، ندخلو المجمد حوالي واحد نص ساعة، ومن بعدا باش نقراصيوه باش هذا كما راكم تشوفوا، باش هذاك سمولي الشوكولا كي تحبوا تقراصيوه ما يذوبش، d'accord، لانه الكراميل يقيسوا الحرارة يعاود يذوب. هنا ذوبت شوكولا بيضاء وضفت لها قطعه صغيرة تاع chocolat noir باش خرج لي هذا le beige، d'accord. يعني بالكم باش تحصلوا على اللون هذا لازم تروحوا بالعقل. ضفت لها ملعقتين تاع زيت، d'accord، باش الخليط يجيني يعني شوكولا تجيني خفيفة، ما تجينيش يعني une couche خشينه بزاف كما راكم تلاحظوا. الشوكولا هذه مانيش حنرميها، نعاود نضيف لها chocolat noir ونقلاصي بها les cœurs chocolat الاخرين fourrés، voilà كما راكم تلاحظوا. وهنا نصيحة ما تجبدوهمش كاع من ال congélateur، جبدوا بالكمية وكلاصيو، d'accord. Voilà يعني le glaçage ساهل، اي وحده تقدر يعني تكلاصي le gâteau تاعها، ماشي حاجة يعني لي واعرة. وشنو قلت لكم؟ ما تجبدوش يعني le plateau complet، روحوا برك بالحبات، يعني زوج حبات ثلاث حبات glacer، ومن بعد عاودي روحي جبديه باش يبقى لكم toujours جامد وشاد روحو، le glaçage يجيكم ليه ليه، يعني ليه ليه يجمد لكم، ما تبقاوش تستناو. voilà كيما راكم تلاحظوا، صدقوني واحد البنه فيه هذا رائع. انا كنت حطيت لهم حبات هكا لولادي مولا بيتي في الفطور، يعني بعد الفطور كما راكم تشوفوا هنا، ودرت له décoration تاع la feuille d'or، يعني عجبهم ماتوا عليه. هنا نروحوا les transferts تاع الشوكولا. نصيحة البنات باش تحطوا le chocolat على ال transfert وتخرج لكم هذاك le dessin، jamais ما ديروا الشوكولا سخونة، لانكم كي ديروا شوكولا سخونة راهو ما يصدقلكمش، يعني ال transfert هذاك ما يحكمش هذاك le dessin. donc ضروري الشوكولا تكون دافيه، كما حنا نقولوا دافيه رايحة البارده، وشنو ما تجيكمش جامده، d'accord. نكلاصيو la même chose لهذا فيه كريمة الزبدة، ما تخليوهش على برا، يعني ما تروحيش تجبديه كامل، جبديه بالحبات و glacer ومشيو هكا باش تنحى لكم هذاك le surplus من التحت، ويكون le décor تاعكم يعني ما فيهش خدمة، c'est-à-dire الخدمة plutôt خدمة تكون نقية. voilà هنا نعت لكم واحد الطريقة شتا عند واحد الاخت، يعني خدمتها في gâteau rocher واقيلا، عجبتني الفكرة قلت نبارطاجيها معاكم. يعني احنا كما يقولوا واحد ما هو زاد متعلم، ولا البنات تقولي وحده سرقت لي الوصفة ولا انا ندوخ فيهم، معليش انا ندي منك وانتي تدي مني وهي رايحة، هذا يدي من هذا. وشو le but تاعنا؟ ان نديو ونحطو افكار يا اخي والناس تستفاد. donc هذيك اللي تقول لك la recette تاعي وراهي سرقتها، الاخرى كي تسرقي ما خلينا من العقلية هذه، والله انا ندوخ اقسم بالله. الحاصل البنات شوفوا تحطوا هذاك هي شوكولا مازالها ذايبه، تحطوا عليها papier film ومن بعد تكمشوها بيديكم، تطبعوها بيديكم، تعطيكم هذاك الشكل اللي يجيك شغل ما بالي كيفاش يسميوه، الحاصل يجي مكمش. هنا جيت قسمت لكم الحلوة يا البنات، la décoration كيما حبيتو، انا عطيتكم شحال من شكل وانتوما تبدعوا، كل وحده تبدع في دارها واش بغات. شوفوا يا البنات الحلوة جات ما شاء الله تذوب في الفم. هنا les gâteaux كانوا مازالهم شوية باردين، d'accord. يعني هنا بعد ما وجدت لهم الطابله وكملت يعني الفطور et tout، هنا جيت ندير لكم présentation باش نكمل لكم برك la vidéo. Donc الحلوة كانت مازالها باردة، تعرفوا الشوكولا ما لازمش تقعد لكم على برا، لازم ديريها في الفريجيدار. شوفوا الحاصل يتقسم وحده، قلت لكم même كي حطيته لهم في الليل يذوب يذوب. عجبهم يعني ولادي ومولا بيتي قال لي يعني vraiment bravo. Alors البنات نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، مازال التكملة تاع حلويات العيد. تبعونا برك، ما تبخلوش علينا ب le like، ونشكر كل وحده خلات لي تعليق محفز مشجع. نحبكم بزاف يا البنات وتوحشتكم، وسمحوا لي سمحوا لي اني غبت عليكم، على بالي قصرت معاكم بصح الله غالب كان الظرف اقوى مني كما يقولوا. شوفوا هذا كيفاش يا البنات، هذيك الكراميل السايحه مع les cacahuètes، واش نقول لكم بنه بنه top top top. هذه بعد قالت لهم سكتوا كاع. نتمنى انكم تجربوها حبيباتي. les cœurs au chocolat ثاني جاو هايلين بال fourrage هذاك تاع rocher، ما شاء الله. يعني ابدعوا كما يقولوا واش حبيتوا، كل وحده تخير اي نوع عجبها وتطبقوا، ونتمنى انه يعجبكم، وخليوا لي ارائكم في التعليقات، وإلا وحده فيكم دارت نوع من هذه الانواع اللي حطيتهم وعجبوها. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، ونقول لكم ابقوا على خير وصحة سحوركم.